السلام عليكم. في هذا الفيديو هذا غنتكلموا على المود. المود هو لا موداليتي لا بلو دومينونت لا بلو فريكونت اللي كتعاود بزاف، الموداليتي اللي كتعاود بزاف. اوكي، غادي نشوفوا في المثال ديالنا باش نفهموها. نشوفوا لو كا ديال فاريابل كاليتاتيف، فاريابل وصفيه. هنا عندي ديستريبيسيون ديال واحد الناس، واحد الرجال على حسب لا سيتياسيون فاميليال ديالهم. سيليباتير، بقاي 3 بيرسون سيليباتير، واحد ديفورسي، واحد فوف. اوكي، فين هي لا موداليتي اللي كتعاود بزاف؟ هي سيليباتير، كتعاود 3 مرات. دونك لو مود في هذه الحاله هو سيليباتير. سي بون. شوفوا فاريابل كونتيتاتيف ديسكريت. عندي هنا nombre d'enfants par ménage. عندي 12 ménages عندهم un enfant. 12 familles, pour simplifier, عندهم un enfant. 30 familles عندهم 2 enfants. 5 familles عندهم 3 enfants. اوكي، الا بغينا نعرفوا الموداليتي اللي كتعاود بزاف هي 2 enfants، حيت عند 30 فامي عندها 2 enfants. اكبر موداليتي، اكبر افكتيف هو 30. سي بون. دونك المود في هذه الحاله هو 2. اكبر افكتيف هو 30، المود هو 2. nombre d'enfants le plus fréquent, le plus dominant هو 2 enfants par famille. اوكي، نشوفوا الحاله ملي كتكون عندي une variable continue. une variable continue قلنا هي كتاخذ دي زانترفال، كتاخذ دي فيرغول، كنديروها في دي زانترفال. سي بون. هنا عندي répartition des salaires mensuels selon ديال واحد السوسيتي. اوكي، عندي des effectifs مثلا، نقراو الطابلو. 26 واحد 26 personnes ont un salaire compris entre 1500 et 2000 dirhams. 12 personnes، 12 واحد عنده salaire بين 2000 و 2500. 11 عندهم بين 2500 و 3000. سي بون. هاد لي بورن سيبيرور ما داخلينش، يدخلوا حتى في الكلاس الجاي. هنا القوس راه مفتوح. سي بون، بارونتيز مفتوحه. قال لي يحسب المود. ملي كتكون عندي اون فاريابل كونتيني باش نحسب المود، ها القاعده ديالو L1. L1 هو البورن انفيريور ديال الكلاس مودال. D1 هو الافكتيف ديال الكلاس مودال ناقص الافكتيف اللي قبل منه. سي بون. على دي 1 اللي قلنا هو الافكتيف ديال كلاس مودال ناقص الافكتيف اللي قبل منه، بلس دي 2 هو الافكتيف ديال كلاس مودال ناقص الافكتيف اللي قدامه سويفون، مضروبه في اي لومبليتود. سمعتوا اللي كنقول افكتيف ديال كلاس مودال، يعني اول ايطاب خصني ندير، لا بروميير ايطاب اللي خصني ندير، خصني نجبد لا كلاس مودال. ملي كتكون عندي امبليتود ايكال القضيه سهله. امبليتود شنو هي؟ كنشد البورن سيبيريور ديال الكلاس كنقسمها للبورن انفيريور. ها هي 2000 موان 1500، حنا لومبليتود راه هي 500. 2500 موان 2000 لومبليتود هي 500. 3000 موان 2500 لومبليتود هي 500. ما عندي حتى مشكل، نفس لومبليتود. في هذه الحاله هذه كنمشي نقلب على اكبر افكتيف. اكبر افكتيف هنا هو 26. سي بون. اكبر افكتيف كيعطيني الكلاس مودال، كيعطيني كلاس مودال. هنا 26 كلاس مودال في هذه الحاله عندي هي 1500 و 2000. طبقوا القاعده. شنو قلنا؟ كناخذوا البورن انفيريور ديال الكلاس مودال ديالي. ها الكلاس مودال ديالي الحد الادنى ديالها هو 1500. ها 1500. الحد الاقصى هو 2000. الحد الادنى 1500. ها 1500. دي 1 ليفيكتيف ديال الكلاس مودال يعني 26 ناقص ليفيكتيف اللي قبل منه. ما كان حتى حاجه قبل 26، دونك 26 موان 0 على دي 1 يعني 26 موان 0 بلس دي 2. دي 2 هو ليفيكتيف ديال الكلاس مودال يعني 26 ناقص ليفيكتيف اللي قدامه 12. 26 موان 12 مضروبه فاش؟ في اي. اي هي لومبليتود دو لا كلاس. امبليتود دو لا كلاس راه هي قلنا البورن سيبيريور ناقص البورن انفيريور. 2000 موان 1500 راه هي 500. في الاخر خرجت لي المود 1825. شنو معنى 1825؟ السالير لو بلو دومينون هو 1825، يعني اكبر افكتيف كياخذ السالير، واحد السالير الافكتيف الكبير اللي كياخذ واحد السالير معين هو 1825. يعني بزاف الناس كياخذوا هاد 1825. هذا هو السالير لو بلو دومينون اللي كيتخاد بزاف مع ديال الخدامه في هذه الشركه، اللي كيتخاد بزاف مع الخدامه ديال الشركه. سي بون. نشوف لومبليتود انيغال. امبليتود انيغال الحاله ملي كتكون عندي هنا كما قلنا اللي ما كتشد البورن سيبيريور ناقص البورن انفيريور ما كتعطيكش نفس لومبليتود.
غادي نشوفوا المثال ديالنا. هنا عندي ريبارتيسيون دي سالير، عندي بين 0 و 5 نديرو مثلا بملييه اللي بغيتو، سالير بملييه 0 و 5000 درهم، عندي 50 واحد كياخذ السالير. بين 5000 و 10000 عندي 100 بيرسون، بين 10000 و 20000 عندي 400 بيرسون، وبين 20000 و 30000 درهم عندي 120 بيرسون، وبين 30000 و 50000 عندي 60 بيرسون. هادو بالملييه غير بور سامبليفي لا ليكتور ديال الطابلو. اوكي نحسبوا لومبليتود 5 moins 0 5 10 moins 5 5 20 moins 10 10 30 moins 20 10 50 moins 30 20. لاحظتوا ماشي بحال هنا، هنا عندي امبليتود انيغال ماشي نفس لومبليتود. هنا عندي مشكل خاصني نكوريجي هاد لي زيفيكتيف. كيفاش كنكوريجيو؟ كناخذ واحد لومبليتود كتسمى امبليتود دو باز، ما عندهاش قاعده مي جينيرالمون هي اصغر امبليتود. سي بون ما عندهاش قاعده يعني سا ديبون دي بروف، مي جينيرالمون عطاكم لو كا جينيرال هي اصغر امبليتود. اوكي اصغر امبليتود عندي هنا هي 5. سي بون هذه هي لومبليتود دو باز، غناخذوا 5 هي امبليتود دو باز. غنزيد واحد الكولون غنسميوها يو. شنو هي يو؟ راه هي لومبليتود مقسومه على لومبليتود دو باز. نشوفوا كيفاش نخرجوها في الطابلو. لومبليتود ديال الكلاس هذه هي 5 موان 0 هي 5. اوكي وقلنا شنو لومبليتود دو باز؟ خدنا هي اصغر امبليتود هي 5 ديفيزي بار 5 عطاك 1. حتى هنا 5 ديفيزي بار 5 عطاك 1. هنا لومبليتود دو كلاس 10 يعني 20 موان 10 راه هي 10 نقسموا على لومبليتود دو باز اللي خدنا هي 5. 10 ديفيزي بار 5 راه هي 2. هنا عاوتاني 10 ديفيزي بار 5 راه هي 2. 20 l'amplitude de la classe 50 moins 30 20 قسموا على l'amplitude de base اللي قلنا هي 5 20 divisé par 5 راه هي 4. اوكي نزيد واحد القانون اخرى نسميها افيكتيف كوريجي ان اي كوريجي. شنو هو ان اي كوريجي؟ سهله غنشد ليفيكتيف اللي عندي العادي اللي عطاوني في ليكزارسيس ان اي ونقسم على يو نحسب لها غتولي عندي 50 مقسوم على 1. 50 ما غتبدلش. علاش؟ حيت هنا لاحظتوا هاد 5 راه هي لومبليتود دو باز. 50 مقسوم على 1 50. 100 ديفيزي بار 1 100. 400 divisé par 2 200. 120 divisé par 2 60. 60 divisé par 4 15. هنا عندي زيفيكتيف كوريجي مصحي. هاد زيفيكتيف كوريجي هما اللي غنخدم عليهم. اوكي عندي زيفيكتيف كوريجي هما اللي غنخدم عليهم. غنشوف هنا اكبر افيكتيف. اكبر افيكتيف عندي هنا هو 200. اوكي 200 في l'effectif corrigé. نشوف لا كلاس كورسبوندون ديالو هي 10 و 20. دونك لا كلاس مودال هي 10 و 20 ونطبق نفس فورميل اللي درنا قبيله. ها هي عندي 200 كلاس مودال هي 10 و 20. غناخذ بورن انفيريور ديال الكلاس في هذه الحاله عندي هي 10 بلس افيكتيف دو لا كلاس مودال هو 200 ناقص افيكتيف رقم منه 200 موان 100 سي بون مقسوم على دي 1 اللي هي عاوتاني 200 موان 100 بلس دي 2 اللي هي ليفيكتيف دو لا كلاس مودال ناقص ليفيكتيف اللي قدامه 200 موان 60 مضروبه في اي هي لومبليتود دو لا كلاس. شوفوا معايا هنا 200 لومبليتود دو كلاس راه هي 20 en moins 10 هي اي 10 سي بون فوا 10. هنا خرج ليا المود هو 14,167. Attention, les données oralement elles sont exprimées en milliers. Donc, ce qu'on a 1000. C'est bon, je dis le salaire le plus dominant, en fait, 14,167 dirhams. C'est bon. C'est fini, l'épisode à le mode. On va voir tout de suite quelques applications numériques. D'ici là, si vous avez aimé la vidéo, n'oubliez pas de la liker et de la partager avec vos amis.